انا هالترخينه جاي تاخذ مني. صفا ابويا. ها ابويا. بعدك ما راح المدرس الخصوصي؟ غسلت وهاي رايح انا. يلا ابويا مودع بالله حبيبي، دير بالك على روحك. انا هم قلت هسه بعد شوي عندي شغله من نص ساعة كمل وارجع. يلا ابويا طب جوا. ايه جدو حبيبي وين انت كنت؟ كنت بالشارع على ابويا جدو جوا. بداية السنة لا تقرا ولا تكتب، ابوك عليه وبما ملتهي بالمولات بامتياز. جدو كل ما قال لي ماما قريني تقول له حطلع انا وابوك. يا باخ على هذا الجيل، كل ما تقول له ما قريني تاخذ ابوك وتروح للمول. يا الله يساعدك. الله لا يساعدني، بالنهار مقضيها دلاحه وبالليل ماخذ بكيان بالمولات مقضيها. يا ابويا صاير شيء قل لي. اي ابويا صاير شيء، ابنك لا قرايه لا كتابه وكل شيء ما يعرف. ابويا عبالي صاير شيء، ابويا كنا بقده لا حد قرانا لا حد علمنا لا حد كتبنا، بكبره واحنا قرينا وكتبنا ووصلنا، شنو السالفة بعد؟ هو يقرا واحد. هذا الحكي يفيدك، ابويا هذا الولد راح يصير ابني مو ابنك، واخذنا المدرس الخصوصي. بالنسبة لي مال مدرس خصوصي كل شيء ما اعطي، انت احتار بي. جيت عمي جيت. هلا وصفاء، تفضل جوا. السلام عليكم عمو. قالوا اكو مدرس خصوصي هنا. مشكور حبيبي، رحمه الله على والديك. شو وقت نروح له؟ لا يابا لا خليها فد شوي، حسب الساعة ساعة ونص. يلا يابا ما عندي شيء، ايش بيك انت؟ والله لعد هذا هو، هذه اهل دق الباب وقف وقف خلينا نشوفه. منو؟ انا خطار يابا خطار. السلام عليكم. عليكم السلام. الله يسعدك. الحين هذا البيت قالوا فيه واحد يدرس خصوصي، ما تصيح لنا رحمه الله على والديك. حجي انا المدرس الخصوصي. انا جايب حفيدي، ايش قد تاخذ علي؟ اذا الجنطة كلها 150,000 واذا نصها ب 75,000 احسن. لا استاذ كلهن رحمه الله على والديك. هاي 150,000. يلا روح طب وين؟ خدمتك عمي. رحمه الله على هلا والديك. بك، تشرفت بيك يا قلبي كل الهلا. جانا طالب. اي والله فدوى لقلبك. اقول لك الحجي شلونه زين؟ فدوى لقلبك. هذا شو وقت درسنا؟ الله هذا هو على الموعد مالته. ها عمي شو تريد؟ ليش ما درسنا؟ خير جدي طاق فلوس. خلص المكالمة مالتي وارجع لك. اي حجي. يلا على الموعد مالتك اللي قلت لك ويانا. شو عرفك؟ اذا مو اليوم باكر، اذا مو باكر عقبه. لا اكيد. استاذ راح الوقت، خير راح درسني. اجيك. يلا بابا خلص الدرس، باكر اقريكم، يلا توكلوا بالله روحوا للبيت. استاذ راح اروح لجدي، انت كل شيء ما درستني بعد ما اريد ابقى يمك. هسه اذا رحت لجدك روح. عافية بالسبع. ها جدو قراك لا المدرس؟ جدو لا علماني ولا هاي حير بتليفونه بعد ما اروح. أبوك ما بي خير، والمدرس اخذته لك ما بي خير. امشي يا عم ابوي نروح نجيب فلوسنا. استاذ رحم الوالديك انا منطيك 150 تقريه لو ملتي له موبايلك. كيفك بعدنا باوله ابن ابنك ما.